نفرنا شبار نفرنا صناعو نفرنا من راضي أمويني نماي دانار هاتس إني أوش. تعالوا معايا نبدأ الدروس. مراجعة على اللي فات، مراجعة على كتابة الحروف، مراجعة على حرف في. زي ما قلنا قبل كده ان في ممكن نشبهه بحرف الب او حرف الباء العربي، بس بدال الطبق ده ما يبقى تحتيه نقطة، احنا بناخد من النقطة دي عمود لفوق بيقطع الطبق، ومن ايدنا اليمين بنكمل الشرطة دي اللي نخليها تلزق في العمود، وفي وسط العمود بنشد شرطة بالعرض. او شخص واقف ايده اليمين متنية لجوه بيستعرض عضلاته، والايد التانية عند وسطه. وزي ده بالنسبة للكبير والصغير. الكبير زي الصغير، بس بيختلف ان الكبير زي ما قلنا ان هو اكبر من الصغير. نحاول نرسمه كأننا بنرسم حرف الب، وبنشد عمود في وسطه، وبنكمل من جهة اليمين للعمود، وفي النص بنشد شرطة بالعرض. بنحط العمود ومن بينهم في شرطة في النص. آخر مرة زي نص دايرة أو دايرة مش كاملة، وفي وسطها أو في نصها بيقطعها عمود، وبينها بين العمود في شرطة بالعرض بيقطع. ده النشد أو الكبير. الصغير أصغر منها، بس زيها بالظبط. مرة وشرطة بالعرض تقطع العمود. آخر مرة زي حرف الب، وبنلزق فيه عمود بيقطعه لتحت، وشرطة في نص العرض. يبقى حرف في عبارة عن الحرف الكبير، شرطة متنية أو ملفوفة ولازقة في عمود، ومن العمود ده بنحط نص دايرة بالعرض. الصغير زيها خط ملفوف ملزوق في شرطة بالطول، ومن الشرطة اللي بالطول دي في شرطة صغيرة بتقطعه بالعرض. وده حرف الفي. مراجعة على الكلمات. فاخ فاخ، فرشي فرشي، بي فات
فات. مراجعة على كتابة الحروف. مراجعة على حرف كي. حرف كي زي ما قلنا قبل كده ان هو بيشبه حرف الاكس، خطين متقاطعين، خط مايل وعليه خط تاني عكسه بميل بيقطعه. نحاول نرسمه. الحرف الكبير او النجدي عبارة عن، احنا بنعمل زي خط ملفوف وبننزل لتحت وبنقطعه بخط مايل تاني عكسه. خط ملفوف نازل لتحت وبنقطعه بخط عكسه، خط مايل وبنقطعه بخط عكسه. ده النجدي او الكبير. الصغير خط ملفوف ومن تحت خط ملفوف برضو من تحت من فوق بشكل مايل وبنقطعه بخط تاني عكسه. خط ملفوف من فوق وملفوف من تحت ويقطعوا خط تالت، خط ملفوف فوق من تحت، يقطعوا خط مايل. يبقى حرف كي عبارة عن، الكبير عبارة عن خط ملفوف من فوق ونازل بميل لتحت وبيقطعوا خط تاني لتحت. والصغير عبارة عن خط ملفوف من فوق ومن تحت وبيقطعوا شرطة مايلة عكسه في الاتجاه. يبقى ده حرف كي. مراجعة على الكلمات. كو كاكاماو اكرور كتاو. مراجعة على كتابة الحروف. مراجعة على حرف إبسي. زي ما قلنا قبل كده ان هو عبارة عن شخص بيستعرض عضلاته، دراعه، كف ايده متني ودراعه ومن دراعه التاني الناحية التانية بيعمل زي نص دايرة، ومن راسه لحد رجليه لحد تحت، وبينهم في شرطة عند الرقبة، عند تحت عند فقرات الرقبة. الكبير والصغير زي ما قلنا ان الكبير زي الصغير ما بيختلفش عنه حاجة في الكتابة، بس اصغر منه. الكوجي اصغر من النجدي في الحجم. نحاول نرسمه. احنا بنعمل زي ايد متنية ودراع وايد متنية، الاتنين متصلين ببعض، وفي النص جسم الشخص، راسه ورقبته ورجله، ومن هنا من عند الرقبة بنحط شرطة. كمان مرة دراعين، وفي النص في راس ورقبة وباقي الجسم، وبنحط هنا شرطة بالعرض زيهم، وخط بالطول بيقطع، وخط بالعرض بيقطع العمود او الخط اللي بالطول. ده النجدي او الكبير.
الصغير زيه بالظبط بس اصغر منه في الحجم، دراعين مرفوعين لفوق، وخط او جسم الشخص، وعند الرقبة بنحط شرطة بالعرض. كمان مرة. آخر مرة. زي ما قلنا كف الإيد متني، والدراع دراع تاني، وجسم الشخص، وعند الرقبة شرطة في النص. ده الكوجي أو الصغير. يبقى حرف إبسي عبارة عن الكبير، زي نص دايرة ملفوفة من فوق من جهتين، ملفوفة من هنا ومن هنا وعكس بعض، وفي النص فيه زي شرطة بالطول وشرطة بالعرض بتقسمها نصين. صغير زيه بالظبط بس أصغر منه، وخط بالطول وخط بالعرض. وده حرف إبسي. مراجعة على الكلمات. بسالموس، بسالموس. بسيكا، بسيكا. بساريا، بساريا. بسيت، بسيت. مراجعة على الأرقام. بزداو، بزداو. شا، شا. شاسناو، شاسناو. مراجعة على المحادثة. نفري شاي داماو، نفري شاي داماو. عيد سعيد يا أمي. نفري شاي بايوت، نفري شاي بايوت. عيد سعيد يا أبي. نفري شاي داشاري، نفري شاي داشاري. عيد سعيد يا بنتي. نفري شاي باشيري، نفري شاي باشيري. عيد سعيد يا ابني. أغنية الحروف القبطية. ألفا ويدا غمّا دلدا أي يسوع. ألفا ويدا غمّا دلدا أي يسوع. زاد هذا تيدا يودا قبلول. زاد هذا تيدا يودا قبلول. ميني اكسي او بيرو. ميني اكسي او بيرو. سيما ضاوها فيكي ابسي او. سيما ضاوها فيكي ابسي او. شاي فاي خاي
هوري جنجا شيمادي شاي فاي خاي هوري جنجا شيمادي. ميشل الحروف. رسم الحرف. حرف او. حرف او نجدي يختلف عن الاو كوجي الصغير. ممكن نشبهه بواحدة بترقص الرقص الفرعوني. ده بالنسبة للحرف الكبير، مثلا ادي كف ايديها ودراعها وراسها ودراعها وكف ايديها. ده النجد او الكبير. الصغير ممكن من غير الكف، ايديها مثلا طالعه لفوق وبنكمل وشها ودراعها التاني. نحاول نرسمها. الحرف الكبير احنا بنعمل هنا كف الايد والجهة التانية كف ايد تاني، وبننزل بدراع ووش ودراع تاني وملزوق في كف الايد التاني. كفين الايد، ومن كف الايد الاول بننزل بالدراع والوش ملزوق فيه، والدراع التاني ملزوق في كف الايد التاني. اخر مرة احنا بنعمل زي شرطتين او كف الايد وكف ايد تاني الناحية التانية، بننزل بالدراع ووش ودراع تاني ودراع تاني بكف الايد. ده النجدي او الكبير. الكوجي او الصغير هو بيختلف ان مفيش كف ايد، الايد مفرودة لفوق او كف الايد مفرود لفوق. نعمل زي كف الايد او الدراع والوش والدراع التاني، دراع ووش الدراع التاني. اخر مرة دراع ووش ودراع التاني. حرف او نجدي عبارة عن كفين ايد ومن بينهم دراع ووش ودراع تاني. والصغير دراع ووش ودراع تاني. وده حرف او نجدي. ميساجي الكلمات. او اويك اويك او اويك او اويلي اويلي او اويلي او اوش اوش او اوش او أمس أمس او أمس. ميشل الحروف.
رسم الحرف. حرف شاي. حرف شاي عبارة عن احنا عملنا قبل كده حرف الأو نيجدي، عبارة عن كف الإيد ودراع ووش ودراع تاني، والصغير منه دراع مفرود لفوق ووش ودراع تاني لفوق. زيه حرف الشاي زيه، بس بننزل بزي خط متني لتحت، وهنا خط متني لتحت، او زي حرف الشين من غير الثلاث نقط ومن غير الشرطة اللي هي من جهة الشمال، بدل ما هي الشمال بتبقى يمين، ننزل بيها كده زي خط متني لتحت. ده بالنسبة للكبير زي ما قلنا اللي هو بيشبه، يعني هنعمل حرف او نيجدي ودراع ووش ودراع تاني، وبننزل بالخط المايل الخط المتني لتحت. كمان مرة زي كف ايد ووش ودراع ووش ودراع تاني، وشخص كأنه قاعد، يعني شخص واحد قاعد وفارد ايده لفوق. اخر مرة كفين ايد ودراع ووش ودراع تاني، وبننزل من اخر جزء عن جهة اليمين بخط متني لتحت، او شخص قاعد وفارد ايديه لفوق. ده النيجدي او الكبير. الصغير زيه بس مفيش الكف الايد مفرود لفوق، واحد قاعد وفارد ايديه لفوق ورفعها ادي وقاعد اهو، دراع ووش ودراع تاني، ومن الدراع لجهة اليمين بننزل بخط متني لتحت، او شخص قاعد ومتني تاني رجله لتحت. اخر مرة دراع ووش ودراع تاني، ومن الدراع لجهة اليمين بننزل ظهر ورجل وشخص قاعد. يبقى حرف شاي او شاي او عبارة عن الحرف الكبير كأننا بنرسم حرف الاو نيجدي، وبننزل بخط متني لتحت، او شخص قاعد ايديه مفرودة لفوق وكف ايديه متني بالعرض جهة اليمين وجهة الشمال، وفارد رجله لتحت او تاني رجله لتحت. الصغير زيه بالظبط، بس بدل ايديه ما هي كف ايده بدل ما هو متني بيبقى الدراع كله مفرود لفوق ووشه ودراعه التاني، ومن دراعه التاني بناخد زي خط متني لتحت. ده حرف الشاي. نيساجي الكلمات. شاي، شورى، شورى، شاي، شورى، شاي، شلال، شلال، شاي، شلال، شاي، شا،
شا شاي شا شاي ششت ششت شاي ششت نيشل. الحروف: رسم الحرف. حرف الفاي. حرف الفاي ممكن نشبهه بحرف اليو، بس بيختلف. هنا في زي حتة ملفوفة، شرطة ملفوفة لجوه، والعمود بيكمل لتحت. او ممكن زي حرف الف، بس بدال مفيهاش نقطة وبننزل بعمود لتحت، وما بتبقاش مقفولة، هنا تبقى مفتوحة الدايرة اللي بتاعت الف. نحاول نرسمه. احنا بنعمل زي عمود، وممكن زي شخص فارد دراع من دراعاته ومتنية او ملفوفة لجوه. واحد فارد او بيستعرض عضلاته وكف ايده لجوه، او دراعه ملفوف لجوه. شخص واقف وفارد دراع من دراعاته. ده بالنسبة للنجدي او الكبير. الصغير زيه بالظبط بس اصغر منه في الحجم. احنا بنعمل نفس النظام، شخص واقف وفارد دراع من دراعاته لجوه، بيستعرض عضلاته زيه. اخر مرة ممكن زي حرف اليو، بس حرف اليو ما بيبقاش العمود بتاعه كامل لتحت، والجزء اللي من فوق ده بيبقى ملفوف لجوه. ده بالنسبة للكوجي الصغير. يبقى حرف فاي عبارة عن الحرف الكبير، عمود او شخص واقف وفارد بيستعرض عضلاته وايديه ملفوفة لجوه. الصغير زيه بالظبط بس اصغر منه في الحجم. واحد واقف او زي حرف اليو، بس كمالة العمود لتحت بنكملها لتحت وملفوفة لجوه. وده حرف فاي. نيساجي. الكلمات: فاي نفري نفري فاي نفري فاي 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 فنت فنت فاي فنت فاي فودي فودي فاي فودي أمون صاجي. محادثة. شارناك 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 السلام ليك
ولنكون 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 وليك برضو أرحمة أخون أرحمة أخون أرحمة أخون اتفضل ادخل دي شابه موتن دوتك دي شابه موتن دوتك دي شابه موتن دوتك أشكرك إم نهلي إم نهلي إم نهلي عفوا ني آبي الأرقام شمت شا شمت شا شمت شا افتوشا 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 ديوشا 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 الواجب الواجب كتابة الحروف في كراسة الخط حفظ الكلمات حفظ الأرقام وحفظ المحادثات وجاي نشبار سلام أصحابي نصنعنا من راضي نان بدنجني خند برنامج عندنا أصبن رمين كامي ده نشأسونا من أرها ودصبن رمين كامي أدا دصبن ماين ده بشرولن رمين كامي. الدرس 16 زمن الماضي الأول زمن الماضي الأتم. في كل الدروس اللي فاتت احنا كنا بنستعمل زمن الحاضر الأول، ما استعملناش أي أزمنة تانية. كنا بندرس على أساسه الاسم الموصول ودرسنا محادثات كلها كانت في الحاضر. دلوقتي عاوزين نتكلم في الماضي ونشوف ازاي هنقدر نكون جملة في الماضي. الفعل همسي يجلس. في زمن الحاضر لو عايزين نقول الشخص بيجلس هو يجلس بنقول في همسي في همسي، ده زمن حاضر. أما في زمن الماضي لو عايزين نقول إنه جلس هنقول أف همسي أف همسي جلس جلس وخلاص الموضوع انتهى. هنا يعبر عن حدث تم وانتهى في الماضي، يعني حاجة حصلت وخلصت. الفعل صاجي يتكلم. عايزين نصرفه مع الضمائر المختلفة في زمن الماضي. لو عايز اقول انا اتكلمت، احنا الاول كنا بنقول بتكلم فكنت بقول دي صاجي. طب لو عايز اقول انا اتكلمت هقول اي صاجي اي. اتكلمنا ان صاجي. اتكلمت انت اك صاجي. اتكلمتي انتي ارا صاجي. اتكلمتم انتم اددا صاجي. اتكلم هو اف صاجي. اتكلمت هي اس صاجي. كلمهم او صاجي. دايما بتلاقي حرف الفا في البداية. اي ان اك ارا عددا اف اس او. نرجع للجملة. في الماضي في الحاضر كنا بنقول اف همسي، في الماضي بنقول اف همسي.
ايه اللي اتضاف؟ الالفا دي. الالفا دي هي اللي بتكون علامة الماضي او علامة زمن الماضي الاول. يبقى الفرق هنا بين يجلس وجلس الالفا. هنا افهمسي افهمسي. هنا كل الضمائر برضو بتبدأ بألفا. طيب نشوف فعل تاني، فعل موشي. موشي يعني يمشي. طيب لو بقولها في الحاضر كنت هقول دي موشي، انا بمشي، لكن في الماضي هقول اي موشي. ان موشي مشينا احنا، اك موشي مشيت انت، ارا موشي مشيتي انت، ادادا موشي مشيتوا انتم، اف موشي هو مشي، اس موشي هي مشيت، او موشي هما مشيوا. يبقى احنا لو حفظنا الضمائر دول وهتلاحظ انهم قريبين شوية، يعني في تشابه بينهم وبين الحاضر الاول. يعني مثلا هنا اس واف قريبين بس بنحط لهم الفا. ددن بنحط لها الفا بقت اددن. اك بقت اك. هنا كانت دن بقت ان، يعني برضو فيها حرف ني. دي بقت اي، ما بقتش يعني ما بقتش صوت دال، بقت الفا. هنا سا كانت سا مختلفة شوية، بقت او. فايه احنا هنحفظ الضمائر ونصرفهم مع افعال كتير. طيب لو كان الفعل اسم، يعني في اللي فات ده كله كان فعل ضمير، ضمير انا ضمير احنا، ما قلناش مين الفاعل. طيب لو الفعل اسم، نرمر افصاجي، نرمر اتكلم، هي افصاجي اللي هي معناها تكلم، اللي هنا افصاجي. افصاجي هو تكلم، بنحط قبلها اسمه نرمر افصاجي، نرمر اتكلم. ممكن نقدم الفعل المتصرف عن الفاعل، يعني ممكن نقول افصاجي انجا نرمر، واحنا عارفين انجا ان هي بتقلب الجملة وبتخلي الفعل المتصرف يجي قبل الفاعل الاسم. تمام. افصاجي انجا نرمر. ممكن نقول نرمر صاجي، نرمر صاجي، يعني بدل ما نقول افصاجي بنشيل الفاي ونحط اسم الشخص نرمر صاجي. ممكن نقول انرمر افصاجي، يعني بنحط الفا في الاول والفعل، بعد كده الفعل بضمير برضو. يعني دي 4 طرق عشان نقول فلان عمل حاجة. ممكن تستعمل اي طريقة، الطريقة الاخيرة دي يعني قليلة شوية بس موجودة برضو. نرمر افصاجي، افصاجي انجا نرمر، انرمر صاجي، انرمر افصاجي. ده مع الفاعل اسم. هنا نشوف اسم مؤنث مريم، مريم الصاجي، هنا عشان هي مؤنثة. مريم الصاجي، مريم اتكلمت. ممكن نقول الصاجي انجا مريم، يعني احنا بنجيب الفعل المتصرف ونحط انجا عارفينها، ومريم الفاعل في الاخر. يعني هي نفس الفكرة بس عشان تأخر الفاعل، لكن الباقيين ما بتأخرش فيهم الفاعل. يعني بقية ال3 طرق، الطريقة الأولى والطريقة التالتة والرابعة بتحط الفاعل قبل الفعل. هنا بإنجا دي بس هي اللي بتحط الفعل قبل الفعل. مريم صاجي، هنا حطينا ألفا وحطينا مريم، والفعل من غير السيمة اللي هي الضمير اللي يعود عليها. يعني الصاجي دي بتجيب مريم وتشيل السيمة تحطها مكان السيمة. طيب مريم الصاجي، هنا بتحط الاسم والضمير والالفا. يعني هنا بتحط الفا اسم فعل، هنا الفا اسم وضمير وفعل. طيب هنا نيرومي، هنا نيرومي او صاجي، هنا نيرومي او صاجي او عشان جمع. نيرومي او اي او اي، هنا الفعل اي معناه يأتي او يجيء. نيرومي او اي. جاء الرجال تبقى او انجا نيرومي، او انجا نيرومي. هنا جبنا الفعل قبل الفاعل فبنحط انجا، او نقول انيرومي اي، او نقول انيرومي او اي. دي الرجال جاءوا، الرجال جاءوا. هنا جاء الرجال دي هنا تقديم الفعل. نفس الفكرة. يبقى احنا كده نفس الفكرة استعملناها للفاعل المذكر المفرد، للفاعل المؤنث المفرد، وهنا للفاعل الجمع. ممكن نقول مثلا ني ألوي أو الولاد جم،
ني علوي عشان جمع نقول أو. هنا في الصيغة التالتة دي ما بيفرقش، ما فيش ضمير، فبيبقى الفاعل على طول من غير ضمير. دي أسهلهم الطريقة التالتة دي مع الفاعل الاسم. تمام، نشوف أمثلة. أك إي يعني يأتي. أك إي أنت جيت. أك إي. أف موشي هو مشي، عارفينها دي. موشي يمشي. أف موشي مشي هو. أف شناف. أف شناف يعني راح أو ذهب. أبشوي. أبشوي يعني الفوق. أف شناف أبشوي. فبدل ما نقول أف شناف أبشوي بالحرفيا بالتفصيل معناها ذهب لفوق. ذهب لفوق ممكن نقول طلع. أف شناف أبشوي. طيب أنشانان أبسات. أبسات معناها لأسفل لتحت. فأنشانان أبسات معناها إيه؟ ذهبنا لتحت. أو نقول نزلنا. يعني مفيش فعل في الجبت اسمه يطلع أو ينزل. في ذهب لأعلى أو ذهب لتحت لأسفل. أنشانان أبسات أف شناف أبشوي. طب إنبو شناؤو أول. انبو هنا نفي، لسه خلي النفي بعدين، يعني ده نفي الزمن، نخليه النفي بعد شوية نرجع لها تاني. مشي يمشي. جاء لأن، هنشوف جاء بمعنى الأن برضو. تمام. في قطعة صغيرة نشوفها. انفقوا النهاردة. اي نهسي ان شرب. طب نهسي يعني ايه؟ كلمة جديدة كده، طالما مغيرين لونها يبقى كلمة جديدة. نهسي يعني يصحى يستيقظ. ان شرب معناها باكرا او مبكرا او بدري يعني او اولا. فهو نهسي ان شرب. نهسي يعني يصحى، ان شرب يعني بدري. طيب صحيت بدري. اي نهسي ان شرب. هنا اي في الماضي، انا صحيت. فهو اي نهسي ان شرب. طبعا الماضي احلى زمن نحكي فيه على حاجات حصلت، فاحنا دلوقتي هنقدر نحكي كتير. انت بتكتب ان حاجات حصلت معاك، فانت بتستعمل الزمن ده كتير. فهو اي نهسي ان شرب. اي شاناي ذهبت. اباهوب الى عملي. خن بيمويت في الطريق. اي ناو، احنا عارفين ناو معناها يشوف. طب اي ناو انا شفت في الماضي هنا. اي ناو اباشبير. باشبير احنا عارفين الفعل ناو بيجي بعده المفعول مربوط بحرف اي. اي ناو اباشبار. شفت صديقي احمد. اي ناو اباشبار احمد. اف هنا عشان هو هنتكلم عن هو. اف دي يعني يعطي. طيب اف دي يبقى هو اعطى. ناي ليا. اعطاني اعطى ليا. ان اوجوم كتاب. اف دي ناين اوجوم. اوجوم يعني كتاب. ان هنا ربط الفعل دي بمفعوله الكتاب. هو اداني كتاب فالكتاب مفعول به، يبقى عشان كده نحط ان الربط دي بأوجوم اللي هو مفعول. طيب هنا شفنا الزمن الماضي الأول. اي نهسي. اي نهسي ماضي. اي شناي ماضي. اي ناو ماضي. اف عشان هو ماضي برضو، يبقى فيها الفا يبقى ماضي. طيب في كلمة جديدة. بمويت يعني الطريق. مويت يعني طريق. خن بمويت في الطريق. تمام. طيب برضو جملة تانية. او اي. او هم جم. او اي يعني يجي. او اي هم يجوا في الماضي. انصاف معناها امبارح او امس يعني انصاف. او ايه انصاف. انجا ننتشوا. تشوا يعني جيران. ننتشوا جيراننا. او ايه انصاف انجا ننتشوا. او ايه انصاف انجا ننتشوا. امبارح جو جيراننا يعني. او همسي هم جلسوا. ان اوكوجي يعني قعدوا شوية. ان اوكوجي يعني قليلا، عارفينها من المحادثات اللي هي في الدرس اللي قبل اللي فات. ان اوكوجي. وهو موشي ومشي. تمام. يبقى هنا او اللي هي تصريف الفعل
مع الضمير هما في زمن الماضي الأول أو همسي. انتف هو auf die أعطاني انشمتنجوم 3 كتب. انتف auf die انشمتنجوم دول شوية جمل منفصلين يعني مش قطع. انتف auf die انشمتنجوم. طيب تاي هذه أسئي جاءت انصاف امبارح أو بالأمس. و أس شيني أرو. شيني يعني إيه؟ شيني يعني يسأل، فعل جديد. شيني يسأل. أس شيني أرو سألت عنك. أس شيني أرو هنا المفعول به أنت. أس شيني أرو يعني هذه جات امبارح وسألت عنك. طب جملة تاني، ناي أو صاجين هو. إن هو يعني كتير عارفينها. ناي هؤلاء أو صاجي تحدثوا كثيرا. هؤلاء تحدثوا كثيرا. طيب عايشسو أدي أصبن رامين كامي. عايشسو هنا أنا درست أدي أصبن رامين كامي اللغة القبطية. وما تنساش أداة ربط الفعل شسو بالمفعول بتاعه اللي هي اللغة القبطية هنا الأه دي ما ننساش، مهم. أفمايم بفشيري. أفماي هو أحب إم بفشيري ابنه. هنا رابطين الفعل ماي بمفعوله بفشيري بإم. أو شنعوه أدي أنزيب. أو شنعوه هم ذهبوا أدي أنزيب. هنا آية دي معناها إلى حرف جر. أو شنعوه أدي أنزيب ذهبوا إلى المدرسة. أو شنعوه أدي أنزيب. طيب احنا كده بعد ما خلصنا في الإثبات عايزين نشوف في النفي. يعني احنا شفنا في النفي همسي جلس. طيب لم يجلس. همسي قعد. طب ما قعدش هتبقى انبف همسي. هنا همسي انبف همسي. يبقى في الإثبات في النفي انبف. طيب نشوف مع بقية الضمائر. هنا خدناه مع الضمير هو طب وباقي الضمائر. الفعل سخاي معناه يكتب. طيب لو عايز اقول كتبت في الإثبات هقول ايس خاي كتبت. طب لو ما كتبتش امبس خاي لم اكتب امبس خاي. طيب لم نكتب احنا ما كتبناش امبنس خاي. طيب لم تكتب انت امبكس خاي. لم تكتبي انت امبس خاي. لم تكتبوا انتم امبدنس خاي. لم يكتب هو امبفس خاي. لم تكتب هي امبسس خاي. لم يكتبوا هم امبوس خاي. يبقى يعني المتشابه عندنا هنا مين؟ المي والبي مب، ونحط لها بعد كده بقية الضمير بتاعنا اللي احنا عارفينه. يعني الفكرة برضو قريبة من كل اللي احنا بندرسه، بس نفهم ام دي والبي. طيب كده احنا نفينا الفعل سخاي. طب في فعل آمي يعني يعلم أو يعرف. ام بي آمي معرفتش لم أعلم. ام بن آمي احنا معرفناش لم نعلم. لم تعلم انت ام بك آمي. لم تعلمي ام با آمي. لم تعلموا ام بدن آمي. ام بف آمي هو لم يعلم معرفش. ام بف آمي هي لم تعلم معرفتش هي. ام بو آمي لم يعلموا معرفوش. ام بي ام بن ام بك ام با ام بدن ام بف ام بس ام بو. دي علامات نفي الفعل في زمن الماضي. طب مع الفعل الاسم مينا ما تكلمش. مينا انبفصاجي. بدل ما كنا بنقول بدل ما نقول مينا افصاجي في الاثبات نقول انبفصاجي في النفي. طيب مينا لم يتكلم. انبفصاجي انجا مينا. هي انبف جبناها هنا ومينا جبناها هنا وحطينا انجا. طالما قدمت الفعل عن الفعل تحط لنا انجا في النص لو سمحت، ده شيء اساسي. طيب في طريقة تانية، بدل ما تقول مينا انبفصاجي تاخد الاسم وتحطه مكان الفاي دي اللي هي الضمير. هتبقى امبا مينا صاجي يعني حطينا مينا مكان الفاي مكان الضمير بتاعه اللي هو بيحل محله يعني. فبسيطة الترتيب يعني جمل يعني هم تقريبا نفس المعنى، بس احنا ترتيب الجملة بيختلف. دي حاجات اختيارية انت تستعمل زي ما تحب.
دميانة امبس ايه، دميانة ما جاتش. امبس هنا سيما عشان دميانة مؤنث، امبس ايه ما جاتش. طيب ما جاتش دميانة، يبقى نجيب امبس في الاول ودميانة في الاخر ونحط انجا، طالما جلبنا نحط انجا. طيب الطريقة الأخيرة إمبا من غير السيما، شيل السيما وحط دميانة، نفس الجملة الأولى بس شيل السيما وحط الفاعل المؤنث مكانها. يبقى بدل ما نقول امبس نقول امبا دميانة ايه، بس بنفس الفكرة. يبقى الطريقة الأولى هي الأساس، لو جلبناها نحط إنجا أو نحط الاسم مكان الضمير. طيب نيالوي الأولاد، نيالوي دول جمع، يبقى نقول إمبو، ما ينفعش نقول إمبف عشان إمبف مفرد، ما ينفعش نقول إمبس عشان إمبس مفرد مؤنث، يبقى نقول إمبو جمع. نيالوي إمبو جرجر، الأولاد ما لعبوش، نيالوي إمبو جرجر. ممكن نقولها بطريقة تانية، نقول إمبو جرجر ونحط نيالوي في آخر الجملة بس إيه إنجا، لو جلبت حط انجا. طيب او بدل ما نقول نيالوي مبوجرجر الاولى دي، نشيل الضمير اللي هو يعود على الجمع ونحط مكانه الاسم الجمع نفسه، يبقى امبا نيالوي جرجر. يبقى امبا هنا هي علامة الجمع الاساسية، نحط بعدها الفاعل الاسم، مش علامة الجمع، علامة النفي الاساسية، نحط بعدها الفاعل الاسم وبعدها الفاعل. امبا دي الاساس، امبا نيالوي جرجر. ممكن نشيل ألو ونحط ضمير امبو، طب ضمير جمع يحل محل الاسم الجمع. يبقى هي الفكرة كلها في امبا وبتتصرف. طب ايه جاه دي؟ مش احنا كنا واخدين جاء اللي هي تتحط بعد الفعل يقول؟ لا دي حاجة تاني، توضع بعد الفعل المنفي، اي فعل منفي فتعطي معنى بعد. ايه بعد دي؟ طب استنى كده، امبي ووم، امبي ووم يعني انا ما اكلتش، مش ووم معناها ياكل، امبي ووم معناها انا ما اكلتش. طيب حطينا جا في اخر الجملة، يبقى ايه المعنى هنا؟ يبقى ما اكلتش لسه، لم اكل بعد اللي هي بعد دي. امبي ووم جا اللي هي لسه ما اكلتش يعني، يبقى جا دي لما بتيجي بعد الفعل المنفي يبقى معناها لسه. طيب امبا باصون اي جا، امبا باصون، هنا حطينا امبا عشان الفاعل ايه اسم اهو اللي هو باصون، امبا باصون اي لم يأتي اخي. جاء يبقى ليها بعد يعني اخويا لسه ما جاش، امبا باصون اي جاء. هنا لسه ما نمتوش، ام بدن انكو جا، ام بدن انكو جا. هنا المخاطبين انا بكلم كذا شخص بقول لهم انتوا لسه ما نمتوش، ام بدن انكو جا. يبقى جا هنا بتتحط بعد الفعل ما تتحطش بعد الاثبات، تتحط ايه بعد النفي، بمعنى بعد او بمعنى لسه. طيب الاسم الموصول في الزمن الماضي الاول بنحط قد بتاعتنا العادية. هنا بيرومي اضاف موشي، الرجل الذي مشي، الراجل اللي مشي. هنا اضاف حطينا قد دي بجت ايه اللي. طيب الراجل مشي، الراجل مشي لوحدها بيرومي افموشي، لكن الراجل اللي مشي يبقى بيرومي قد افموشي، بيرومي اضاف موشي. المرأة التي تكلمت دسيمي أداس ساجي، الرجال الذين ذهبوا نيرومي أداو شناؤو. يبقى بنحط قد العادية خالص بس نحط بعدها ايه الضمير، هنا نحط بعدها الضمير. طيب عارفين احنا اسماء الاشارة البعيد بي تي ني، ممكن نستعملهم بدل ما نقول بيرومي اضاف موشي هنقول بي اضاف موشي، الذي مشي، اللي مشي بي اضاف موشي. تي اداس ساجي تلك التي تكلمت. ني اضاو شناؤو الذين ذهبوا، ني اضاو شناؤو، ني اضاو شناؤو اولئك الذين او شناؤو ذهبوا. طيب في النفي اللي ما حصلش، النجار اللي ما اشتغلش بهمشة ادم بفرهوب، بنجيب اداة ونحط بعدها الفعل المنفي. بهمشة النجار اداة اللي، ام بفرهوب ما اشتغلش لم يعمل، بهمشة ادم بفرهوب. طيب الاخت اللي ما ذاكرتش دي صوني ادم بس شسوه، اللي ام بس هنا لم شسوه تذاكر، ام بس شسوه.
الأخت اللي ما ذاكرتش. يبقى هنا في النفي بنحط أداة وبنحط ايه، نحط تصريف الضمير. خلي بالك. بجاء، ايه بجاء دي صورة للفعل يقول في زمن الماضي. احنا عايزين ناخد زمن الماضي وناخد ايه مشتملاته. طب ايه بجاء دي؟ تعال نشوفها تبان من الجملة كده. I just يعني انا قلت. تمام. I just مينا، قلت المينا. جا اللي بتيجي بعد الفعل يقول. I just مينا جا. دي شبه موتن دوتك، اشكرك. تمام. بجا مينا فقال مينا. شوف هنا فقال مينا دي هي بجا، هي الصيغة اللي هي بجا دي. بجا دي معناها فقال، يعني بتستعمل دايما لما بتيجي تحصل بتيجي تتكلم عن محادثة. بتيجي تتكلم عن محادثة، بتقول انا قلت له كذا فقال لي كذا، قلت له فقال لي، فقال فلان كذا. يعني احنا بنحكي حاجة ايه، موقف حصل بيننا وبين حد. انا قلت له شكرا فقال لي العفو. بجا مينا جا منهلي، قلت لمينا شكرا فمينا قال لي العفو. بجا دي معناها فقال او وقال، ماضي. يعني بجا دي ماضي، مفيش منها في الحاضر. في الحاضر بنستعمل الضمائر الحاضر العادية. بقول دي جوس، اك جوس، زي ما استعملناهم في زمن الحاضر. في الماضي ممكن تقول اي جوس عادي خالص. اي جوس مينا جا دي شبه موتن دوتك. بجا مينا كان ممكن نقول اف جوس، كان ممكن نقول اف جوس ان جميلة، او ممكن نقول مينا اف جوس. بس هنا الصيغة لازم نكون عارفينها لانها موجودة كتير في النصوص والناس بتستعملها، فانت لازم تعرف كل الصيغ الموجودة في اللغة. يعني بجا مينا جاء منهلي فقال مينا جاء منهلي. طب مثال تاني. ايجوسم مينا قلت المينا جدي شبه موتن دوتك، نفس الكلام. قلت المينا شكرا فقال عفوا. طب هنا في الجملة الأولى فقال مينا، فاستعملنا بجاء وبعدها اسم. تمام. طب لو احنا حذفنا مينا هنا فهنحط مكانه ضمير اللي هو فقال هو. بجاف هنا الفه دي مكان مينا اللي حذفناها، مكان اسم مينا، فعوضنا عنه بضمير فاعل. ضمير مفرد مذكر اللي هي الفه دي، انتف، ما هو انتف. تمام. فقال هو يعني بجاف. يبقى بجا مينا خلينا مكانها بجاف. تمام. طب لو كانت مؤنثة، لو كانت مريم مثلا كنا هنقول بجاس. يعني لو فقالت هي بجاس. تمام. شوف الأمثلة دي. أو شنقوها دوصوني، أو شنقوه ذهبوا. ها إلى دوصوني أختهم. تمام. بجاس فقالت بجاس أو قالت بجاس نقو قالت لهم جا أردن أرو. بجاس نقو جا أردن أرو يعني عاملين إيه. تمام. بجاس نقو جا أردن أرو فقالت لهم عاملين إيه. بجاؤوا ناس جا دنوج فقالوا لها جا دنوج إحنا بخير. تمام. بجاؤوا بجاس. إيه الفرق بين بجاس وبجاؤوا؟ بجاس يعني هي قالت، بجاؤوا هم قالوا. بجاؤوا ناس جا دنوج. بجا بس هاي جا أره متهمسي. بجا بس هاي يعني جوزها قال. فهنا بجا هنا عشان هنا الفاعل اسم. بس هاي نستعمل بجا اللي احنا استعملناها اهي، اللي هي الأساسية دي اللي استعملناها قبل اسم مينا. ما بجا قبل الاسم وليها تصريفات مع الضمائر اهي. يعني هي الأساس بجا هي الأساس، صرفناها مع الضمائر. يعني قالت هي بجاس، قالوا هم بجاؤوا. بجا بس هاي جا أرهمت همسي يعني اتفضلوا اقعد. احنا عارفين عارفين أرهمت اللي هي من المحادثات في الأول خالص معناها اتفضل أو تفضلوا. همسي اجلس، هنا أمر، الفعل في الأمر هو نفسه الفعل همسي. اتفضلوا ايه اجلسوا. وه بجاف وقال هو بدل ما نقول بجا بس هاي تاني، فاحنا نعوض عنه الضمير اللي هي الايه الفه دي. وبجاف جا نفري شاي فقال عيد سعيد. يبقى هو قال ايه اتفضلوا اجلسوا وقال لهم عيد سعيد. يعني ايه كلام بسيط كده بس عشان نفهم القاعدة. يبقى عندنا بجا وبعدها اسم، ممكن نقول بجاف بجاس بجاؤوا
بجاي انا، بجاك انت كده، بس يعني بجاف وبجاس وبجاؤه هم ايه المشهورين. وبجا بتستعمل كتير اللي هي بعدها اسم. طيب في شوية مفردات برضو عايزين نشوفهم عشان نعرف نكون جمل حلوة في الماضي. إذجان يعني منذ أو من. يذجان أهو سناو، أهو سناو يعني يومين، أهو يعني يوم، وسناو اللي هي اتنين، واحنا عارفين إن سناو بتيجي بعد المعدود من غير إن. أهو سناو يومين. يذجان أهو سناو من يومين. أفمو مات. إنجا بفيوت مات أبوه. كان ممكن نقول بفيوت أفمو، بس احنا ايه خليناها أفمو إنجا بفيوت. انجا بتقلب الجملة، بتجيب الفعل المتصرف في الأول والفاعل بعدين. تمام. I now أروس يزجان أورومبي. I now رأيت أروس، رأيتها يزجان منذ أورومبي. أورومبي يعني سنة، شفتها من سنة. I now أروس يزجان أورومبي. I now أروس يزجان أورومبي. يبقى يزجان معناها منذ يزجان. طيب سيني. سيني ده فعل معناه مضى أو فات أو عدى. أفشناف أراكودي. أفشناف أراكودي إنديرومبي أدسيني. إيه الكلام ده؟ أفشناف ذهب، عارفينها. أراكودي، راكودي اللي هي مدينة الإسكندرية يعني. ذهب إلى، هنا أي معناها إلى. طبعا احنا عارفين أي طالما جه مكان بعدها مكان أو مدينة أو كده هيكون معناها إلى يعني. وبين من معنى الفعل. أفشناف ذهب إلى راكودي الإسكندرية. إنديرومبي. إنديرومبي السنة. أداس صيني. أداس قد يعني اللي الصيني هي عدت أو هي مضت، السنة اللي عدت أو السنة اللي فاتت. أفشناف أراكودين ديرومبي أدسيني ذهب إلى الإسكندرية العام الماضي. طيب أو إيه هارون بأنشاش فضاف صيني. أو إيه هارون جاءوا إلينا. إم بأنشاش الأسبوع. إم بأنشاش أضاف صيني الأسبوع اللي فات. أضاف صيني. طب ليه احنا قلنا ديرومبي أضاس بأنشاش في أضاف؟ ديرومبي مؤنث بأنشاش في مذكر. الأسبوع اللي فات يبقى جولنا الأسبوع اللي فات. أو إيه هارون بأنشاش أضاف صيني. بنحط إن كده قبل الزمن اللي يعني اللي بنتكلم عنه. ديرومبي بأنشاش. لو الشهر اللي فات هنقول بي أبوت أضاف صيني. يعني كده احنا ايه نقدر نستفيد من الفعل الصيني في ان احنا ايه يعني نعرف نتكلم اكتر. نصنعنا منراري دي شبه موتن دنتانو وجاي خانب شويس. نفري نمنرادي دارو. Hello, dear all. Amoy Endeden Watch. I hope that you are fine. Welcome to this new lesson of the Aspi in Remenkami, the Egyptian language, Coptic Egyptian language. In this language, we are going to learn some conversation in Coptic, and this is a previous collection of the conversation that we studied. I wanted to gather them in one lesson here, and I think it's time to do that because after all what we've studied so far in the Coptic language, in the Coptic grammar, and the tenses of the verbs and etc. and all these things, it will be much easier for you now to better understand the phrases and the structure and the verbs and the tenses and everything else. So let's start. Here we go. Nanedowi means good morning, and you answer the same. Nanedowi. So, Nanedowi, Nanedowi. Good evening. Naneruhi. You answer the same. Naneruhi. Nofri means hello. You answer the same. Nofri. Nim pe pekran. What is your name? You say, for example, if I'm gonna answer this question, Paran
Wafi. My name is Wafi. So Nimpepekron here, this K denotes the masculine, you masculine. So if you want to ask a girl, so you say Nimpeperon without the K. Okay. If is him, what is his name? Nimpepefron, her name. Nimpepesron, and so on, the conjugation as you know it from before. Okay, so entok nim, entok nim, entok you, nim who are you? Great. So let's say it quickly again. I will say the question and answer. Nanedowi, nanedowi. Naneruhi, naneruhi. Nofri, nofri. Nimpepekran, paranpe, and you say your name. Entoknim, who are you? Let's see the answer. You say Anok pe, I am, and you say your name. Okay, Anok pe Wafi, for example. Okay, Ash pe pek ready. How are you? Ash, how or what? Pe is or are, verb to be. Pek ready. Okay. Pek, it means your, masculine. Ready, how are you, like doing, or actually it couldn't be translated exactly in English, but literally, I mean, but it is how are you? Okay, but here this is conjugated too, because pek ready, it means how are you? I'm asking a man. Okay, so if it's feminine, I'll say ashpe pe ready without the k. Ashpe pef ready. How is him? He. Okay, and the same pes ready. How is she? And the rest of the conjugation that you know. Good. You answer nane shepehmut. Nane, it means fine. Nane shepehmut, thanks. And this shepehmut also, it's divided. You can divide it into shep to know the meaning. Shep, it means to accept, ehmut, grace. Okay, that's literally meaning. But as the whole word, it means thanks. Shepehmut means thanks. Okay. Eda'u. Eda'u, what does it mean? It's easy, this one. Eda'u. U, it means what? Ada, you can consider it like this. Actually, also couldn't be translated into English, because you, as you know, as a matter of fact, when you translate between languages, some of the words, they couldn't be literally translated, but the meaning in general. Okay, this is important. Ada, it means this. Okay, between brackets, if you like. U, what? This is what. But it means, what does it mean? Eda u. Okay, or what's that? Something like this. MP Kadi, I didn't understand. MP here, this is like English exactly. It means I did not, I didn't. MP, exactly like English, equals I did not. And also conjugated MP Kadi, MP Kadi, you, feminine. Empef, he did not understand. Empes, she did not, and so on. Good. So let's do revise them quickly here. Anokpe, and you say your name. Ashpe pekradi, how are you? You say Nane shepehmut, fine, thanks. Eda'u, what does it mean? Eda'u. Empikadi, I did not understand. I didn't understand. Fine. So now I understood. You say I Kadi. I Kadi. I, it means me in the past. Kadi, to understand, as we saw it before in the past tense. If you remember this lesson. Aha. It means yes. Aha, that you use nowadays in US and America and Britain, and aha, in English speaking world, means yes. This was the same
from the time of the pharaohs. Emmon means no. If you want to say it again. Ajos inkesop. Ajos, say, inkesop. And this one we saw it before in the verbs in imperative mood. So if you remember that most of the verbs, in the imperative, you just say them as they are without any modifications. But there are some exceptions here with this verb, as we saw it in the previous lesson. So ajos, to put it in the imperative, you put this a. Ajos inkesop. And kasop, it means another time. Ka means another, sop, time. And this n, as I said before, always joins name, adjective, and many things. Ajos, or verbs. Ajos, say, again. You cannot in Coptic say ajos kesop, say again. There must be this n that links the verb to say, ajos, and again, ajos in kesop. Good. Di ka, di, dinu. Okay, I understand now. Di, me, I, present tense. Ka, di, understand. Dinu, now. Great. So, let's revise them again, quickly. I kadi, I understood. Aha, yes. Emon, no. Ajos in kesop, say again. Di kadi, dinu, I understand now. Fine. Okay. So, next. Shepehmot, thanks. Emmon ehli, for nothing. Emmon, it means no or not. Ehli, thing, no thing, like English. Okay? So, Emmon ehli. Ujai, by, literally means be safe. Ujai choice, be safe in the Lord. So, again, faster. Shepehmot, thanks. Emmon ehli, for nothing. Ujai or ugai, both are correct. By or be safe. Ugai, choice, or ujai, choice, be safe in the Lord. Very good. And as you remember, we said that the Coptic script or language was written with the Greek letters, except the last 7 letters. They were taken from the Demotic, which was an ancient Egyptian script way of writing, which are the last 7: Shai, Phai, Chai, Hori, Janja, Shima, D. But the good things is that, as we said before, this is a revision also, that even some of the letters of the Greek and English, of course, okay, most of them, they derive from Greek and Latin, as you know. They were originally ours. You see, this is an alpha, A, and this is the A in hieroglyph, okay? This is an eagle, so if you take the outline of the eagle like that, it will produce this A, which is very similar to the modern A or A, whether in English or in Greek. So this A was originally ours. And in the Coptic manuscripts, I put in every lesson, if you remember one of the Coptic manuscripts, when a paragraph starts with a word in A and they wanted to decorate it, they always draw a bird or eagle or whatever, it's a bird, which represents the letter alpha, if you remember that. Okay, if you, for example, say Ajos, say, they write the A as a bird in the Coptic manuscripts. Fine. Great, so it means that the tie between the hieroglyphic and the pharaonic or whatever era in the Coptic, it was non-stop, it was continuous. With many things, not this only. Great. So exotmet. Do you hear me? Ek, it means you. Sotmet, the last T refers to me. Exotmet. Okay, do you hear me? So if I want to say a girl, ek, this is I'm talking to a man. So if feminine, I will say the sotmet. If he, does he hear me?
So I say if submit and so on. And you see that the question mark here is without the do or did or okay, it's by the intonation of the word of the sound. Exotmet, it is clear from the intonation that I'm asking a question. It's different from exotmet. Okay, so you see. Exotmef, if the last letter is f, do you hear him? Okay. Exotmen, if this is n, do you hear us? And so on. The conjugation is from the last letter. Chase the kesma. Raise your voice. Chase, chase, or chase. This is, it means raise. Dek isma, your voice. And voice in Coptic language is feminine. That's why it takes the daw here. It always represents the feminine, and the masculine is p. So dek isma, chase the kesma. Di sotmek, I hear you. Di, me, I, present tense. Sotmek, sot, from sodom. We saw this word before. Sodom, it means to hear. Okay. Sotmek, the last letter K means you. I hear you. I hear him. Di sot mef. I hear you, feminine. Di sot ma, without the K. Okay? I hear her. Di sot mes. And so on. Di sot mes. Good, great. So, Didi Madi, I agree. So let's revise them quickly. Exotmet, do you hear me? Chase the kisma. Raise your voice. Di sotmek, I hear you. Didi Madi, I agree. And another proof here that the Greek letters, many of them were originally ours. This is the letter T that we know, okay, in Greek or in English, and this is the D or T in, but actually it's D in hieroglyphic. You see how similar they are. Very, very similar. It wasn't by coincidence. Okay, great. Let's see next. Didi Madi, I do not agree if you don't agree with me. Dimadi an. Sorry, I forgot the an. An, it means not. Literally, I agree not. I, present tense. Dimadi, agree. An, not. Dimadi an, I don't agree. One day in Ushini, I have a question. One day in Ushini, and this is conjugated. This yota at the end represents me. So if I'm gonna say he has a question, so one daf, she has a question. One das, okay, in Ushini, and so on, conjugation from here. So one day in Ushini, I have a question. U, it means what? Pe is U pe pekshini. Pek, it means your, masculine. U pe pekshini. If it's feminine, you say U pe peshini without the K. Okay? Always the feminine, you remove the K. U pe peshini, this is feminine. I'm talking too fast, so you want me to talk a bit slower. So tell me, Saji, khen, u osk. Saji, talk, speak, khen, in a slow way. Okay, osk, it means slow. Great. So let's say them again quickly. Didi madi an, I do not agree. One day in Ushini, I have a question. U pepekshini, what is your question? Saji, khen, u osk. Talk slowly. And let's go here. Another proof about that even some of the Greek letters were derived from the hieroglyphs, were originally ours. And as I said before, if you remember, these hieroglyphic signs were taken by the Phoenicians, the Lebanese, the ancient Lebanese, and then from the Phoenicians, it went to the Greek people, to Greece, and the Greek people simplified them again, okay, till the modern Greek. But as you see here, the comparison between the two letters is so clear. This is the letter P in hieroglyph, okay, hieroglyphic signs. This is P, and this is P in Greek and Coptic, of course, okay. You see how similar they are. If you just
remove the lower side of this rectangle, it's gonna give you this. Was it by coincidence? Of course not. It's so similar. Okay, this is P hieroglyphs and this is P Greek, which is used in Coptic too. Great. Fine. دماوي جاء الشفط. I think it's strong. D, I, present tense. ماوي, think. جاء, that. I think that. S, شفط. S, you can compare it more or less like it in English. Okay. دماوي جاء S, شفط. I think that it's wrong. دماوي جاء S, اسمنت. Assessment. Esmont, it means right. Assessment, it is right. Die das route, I am sure. Okay. Die das route on, I'm not sure, or the order I am sure not. This on represents not and comes at the end. Arau, perhaps. Okay. So again, one more time. دماوي جاء الشفط, I think it's wrong. دماوي جاء assessment, I think it's right. Die das route, I am sure. Die das route on, I am not sure. Arau, perhaps. Great. Fine. Just or gust means wait. And as I said before many times, g, j, they are the same thing. It depends on the dialect that you're talking with. So it's not a big problem here. So, just wait. Esse shopi. Okay. Esse shopi. Okay. Di now. I see. Di, present tense, as you know now. Now to see. Mahtak. Pay attention. And this is K for the masculine, as you know. So if it's a girl, I say mahta without the K also, if you remember. So again, let's see this. Just wait. Esse shopi. Okay. Di now. I see. Mahtak. Pay attention. Just or gust. And another proof also that even some of the Greek letters were derived from our ancient hieroglyphic script writing. This is N in hieroglyphs, and this is the N in Greek and Coptic. If you take only one unit from this wavy line, let's go from here, this, here, and you stop till here, it will give you exactly the N. Okay? Very similar, very similar. Another proof. You see how? Because many think this just from Greek. No, even some of the Greek letters, as you say, were just a simplified way of the hieroglyphic signs. Great. Fine. Let's continue. Exagi Dimitri Menkami. Do you speak Coptic? Ek Sagi. Ek means you. Sagi, speak. N, it always joins. As I said, this is a verb. Sagi. Dimitri Menkami, it's a language. You cannot in Coptic say Exagi Dimitri Menkami. No. Like English, like French, like Arabic. No, in Coptic, it has this N. Joins this verb with the word language here. So, Exagi, do you speak? N, joining letter. Dimitri Menkami, the Coptic language. As you remember, Kami alone means Egypt. Rem, it means people. And another Y. See, people of. This N here represents of. Rem and Kami, people of Egypt met. This is denotes the language. Okay. Adjective, I mean. Yeah. So, Exagi and Dimitri Menkami, the Egyptian language. Okay. That's the way it's construction. It's a bit difficult to explain, but anyhow, this is like that. Metre Menkami, it means Egyptian language. If you want to say it in the complete, Exagi in the Aspi in
Remenkami. Aspi, it means language. But okay, it is understood in this way. So, Exargin Dimit Remenkami, do you speak Coptic? Dichis vo, I learn. And as we said before, cheat means to take, is vo, knowledge. Take knowledge means to learn. And this could be pronounced as esvo or eswo. Both are correct. Sure. Dichis vo, I learn. Okay. Milk, good, bravo. Ekkadi eroi, do you understand me? Ek you. If you want to ask a girl, so you say da kadi eroi, not ek. Ek, this is for a masculine man. Ek kadi eroi, masculine. Da kadi eroi, feminine. Okay. Di kadi erok, I understand you. So if a girl is asking, so I will answer Dikadi ero without the K. You see the difference? Okay. Dikadi erok an, I don't understand you. So let's revise them quickly again. Exajin Dimitri Minkami, do you speak Coptic? Dichizvo, yes, I learn. Miyok, bravo. Ekadi eroi, do you understand me? Dikadi erok, I understand you. Dikadi erok an, I don't understand you, or I understand you not. Good. Here we go. Ajos en kesop. Sorry. Agjosin u. I'm sorry. Agjosin u, it means, what did you say? Ak, it means you, past tense. Just, to say. Agjos, it means you said, or what did you. Okay. Say nu, what? This is the what. Here in Coptic, it comes at the end. U, what at the end, you see. So agjos, you said. Okay, past. In what? You can say it, you said what? In the order of the Coptic language, of course. So akjos in u, what did you say? Or you said what? I just je, I said that. Je, it's that. Nanes, good. Disaun, I know. So again, quickly. Akjos in u, what did you say? I just je, I said that, and you continue the phrase. Nanes, good. Disaun, I know. And another proof also here that even some of the Greek letters were derived from the hieroglyphic signs, and just they were simplified. So this is the letter Y, E-I, iota, I in English. Okay, sorry, in hieroglyphics, I mean, this is the English. If you just blacken this one, it will produce this. It's clear, huh? It's not a very big difference, just simplified way. Good. Di saun an, I don't know. Di saun, it means I know, an not. Okay, di saun an, I don't know. Di wemehtai, I am sorry. And literally means I eat myself. Wem from wom, but this is the shortened way. Diwamehtai, I eat myself. I'm sorry. It means I'm sorry. Okay. Dina she dinu, I will go now. Dina, I will. She, go. Dinu, now. Ujai, bye. Great. Okay. Disaun an, I don't know. Diwamehtai, I'm sorry. Dina she dinu, I'll go now. Ujai, bye. And another proof also. This is the letter delta in Greek, and this is D in hieroglyphic. How similar they are. And now it's time to go to look at the Coptic manuscripts. Here I highlighted this part with the rectangle in black here, and it is enlarged here, magnified. And I will read for you this. This is O. You see how decorated all of this is O. Owo, as shopi, or what means and, as shopi happened. Menensa, nai, saji, after these words. Nare, in the past. Ifnudi, God. Chont, tested. And Abraham, again.
owo as shopi menensa nai saji nare nudi chont in Abraham. And as we said before, in the Coptic manuscripts, they did not leave a space between the words. The words were all like that. They knew the language, so they didn't need this space, but it's confusing, I know. And Champollion, finally, here the same thing applies. So the importance of the Coptic language. Let's see an example quickly. This is e r t, e r t. From the Coptic, we know that this is eroda or erodi, eroda in Saidic, erodi in Boheric, which means the milk, le lait en français. Good. Erp, rp, here, hieroglyphic erp, it means the wine. Okay, another good example, k, what's this k? How do you pronounce it? Okay, in Coptic, tells me that this is kaki or kaka in Saidic. You see, the vowels are written. There is an a and I here, the hieroglyphic without any vowels. And that's the page from Champollion as usual. Okay, and I just just enlarge the photo here and there to show you some example how important was the Coptic language. It was extremely important for him to decipher the hieroglyphic signs through the help of the Coptic priest, which was called Yohanna al-Shiftishi, who helped him to do so. And thank you so much, and see you soon. Next time, Ujai Khenep Choice. Bye.